هذه واش بقى من هذه l'ancienne مبنية maison. مبنية، هذه مبنية en 51 هذا. هاد la مبنية maison. هاي بالتراب، شوف ال carré هذا. ايه، c'était des briques de إيه، des terre. briques en terre. En terre séchée. D'accord. ها مبنية هكا. وهاد la maison هذه اللي كنتو ساكنين فيها كنا ولا؟ ساكنين فيها، إيه. وعليه الثورة هنا. فوتنا هنا إيه. وعليه هنا اللي تربى. لا. دار. تربى ما هو دارو من هي وحنا منا، c'est-à-dire كان هو باباه وحده وحنا بصح من هي. هذه دار جدو، هذه دار حنا. دار عمو. عمو. وهنا. كان هو من هي وحنا منا، بصح هما من بعد قلت لك كي مات باباه يماه راحت تزوجت في زوجت ما زين. parce que بكري كان الفقر وما كاش وعارف ما يلزم تعيش. Absolument. وعندها خلات Les enfants en bas إيه، âge. خلات زوج، يمينة وعلي ومحمد، خلاتهم عند بابا، عند حنا، عند جدة la grand-mère، خلاتهم عندها ودات زوج، دات علي وبايا، هذو داتهم معاها، ومن بعد كي راحوا للجزائر وكذا طحت معاها. Les plus petits، محمد. محمد. اختو هما كانوا صغار على لا لا، الكبيرة كاع، خلات الكبيرة كاع والصغير كاع. صح، إيه. والوساطة علي وبايا داتهم معاها. Elle a pris l'aîné de Ali et son cadet. إيه. Mais علي بقى يجي يشوف جده يجي هنا. تا de temps en temps يجي، ماشي دائما، يشوفه، يجي با يشوف جده وعمه وفاميليا كاع، يجي يزورهم هنايا ويروح ثاني يعاود يولي للجزائر. Donc هذه الدار اللي عاود لها إيه، عاون صابهم يبنوا بنا، عاونهم، ماشي بناه هو كان صاب عاونهم. المصاوات كذا Parce que و maçon عاونهم. Dans sa jeunesse, il avait fait un stage de maçonnerie à l'école.